الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا يا رب علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأفاضل، أيها الموفقون، أيها الإخوة الأحبة، نحن بمعيتكم نتابع في سلسلة عنوانها الأربعون الهنية في الإصلاح بين المتخاصمين، وأسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمنا فضله وكرمه بأن نكون من هؤلاء المصلحين، لأن الله جل جلاله وضع قانونا على وجه الأرض حيث نص القرآن الكريم بقوله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. فما دام هناك مصلحين فإن شاء الله يرفع البلاء عن هذه الأمة. وصلنا إلى الحديث 17. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. اللهم اجعلنا من هؤلاء الذين اجتمعوا في بيت من بيوت الله يبتغون وجه الله. يا أيها الإخوة الكرام، هذا الحديث نص جامع، والحقيقة هذا حديث معجز للنبي صلى الله عليه وسلم. ومن يفهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يسارع إلى تنفيذ هذا الأمر الأول: من نفس عن مؤمن كربة. والشاهد في هذا الحديث الذي ألهمني الله أن أجعله في هذا الكتيب ونحن نتحدث عن الإصلاح بين المتخاصمين: أن تنفس عن مسلم كربة بأن تصلح بينه وبين من تخاصم معه. اليوم كلنا دون استثناء عندما يمرض أحدنا ماذا يفعل؟ نعم، يذهب لعند الطبيب. وإذا مرض الطبيب ماذا يفعل؟ دكتور ماذا يفعل؟ بيروح لعند زميله. إخواننا، أي واحد فينا قد يقع في اختلاف مع من هو حوله، مع زوجته، مع أولاده، مع جاره. الأصل أن الإنسان يبدأ ويبادر بالإصلاح، لكن أحيانا هو نفسه يعجز. لذلك الطبيب أحيانا يعجز، فلذلك يذهب إلى زميل. أحيانا هو يعرف العلاج، ابنه بده يدخل إلى عملية، نسأل الله أن يعافينا جميعا. الطبيب ما بيقرب على العملية، بيقول له لزميله، بيقول له: أنا أعصابي لا أستطيع أن أنظر إلى ابني وهو يدخل إلى غرفة العمليات من أجل فتح القلب والقيام بعملية دقيقة جدا. وكذلك يا أيها الإخوة، اليوم كل واحد منا لابد أن يمد يده بالعون إلى أخيه، وإذا ما تعاوننا كلنا فكلنا آثمون. كل واحد منا يجب عليه أن يسعى في تنفيس كربة مسلم وتفريج هم مؤمن، لأن الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه
هو الذي يقول لنا: فمن نفس عن مسلم كربة نفس الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. يعني يمكن أنت تدخل في صلح، أكبر عالم في سوريا لا يستطيع أن يتدخل، وأنت تستطيع أن تتدخل وتستطيع أن تصلح. سبحان الله. لأنه أحيانا بالعائلة، في بعض العائلات بيقول لك: أخي أنا موضوع الأسرار الخاصة ما بقبل إنسان يدخل فيها. صح، كلامه صحيح. الأصل أن تحل الأمور في البيت نفسه. لذلك ربنا سبحانه وتعالى لما نص في حل الخلافات الزوجية ماذا قال الله؟ وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. يعني الحل يجب أن يكون ضمن الأهل، العائلة. لذلك الأصل أن يكون في كل عائلة حكيم، والحكيم من الحكمة. الآن نحن العائلات كلها تحتاج إلى حكماء. الكبير، وكانوا يقولوا بالمثل الشامي القديم: يلي ماله كبير ماله تدبير. وفي مثل تاني بيقول: يلي ماله كبير يشتري كبير. لذلك اليوم نحن نحتاج إلى الحكماء، العلماء، المصلحون، الصالحون. الحديث 18 عن أنس رضي الله عنه قال: أهدت بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم طعاما في قصعة. قصعة صحن كبير، وعاء كبير. فضربت عائشة رضي الله عنها القصعة بيدها رضي الله عنها. غارت، ضرتها جايبة طبخة، كوسة محشي، شغلة مرتبة، ومرأة، وأكلة ظريفة، ولوين؟ لوسط بيتها. شو عم تعمل هي الضرة؟ الله يهديها ويصلحها. فماذا فعلت سيدة عائشة؟ ضربت القصعة بيدها فكسرت الصحن فألقت ما فيها. النبي عليه الصلاة والسلام ما رفع إيده هيك كفه وطرق سلخ كف لزوجته. لا أيها الزوج المربي، أنت يجب أن تتأدب بآداب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إذا كنت تلميذا له. نحن بصراحة أحكي لكم، نحكي بصراحة وشفافية، نحن بنحكي حكي، أما فعلا لما بتكون الشغلة عن جد صعب. لأن النفس، الأنا كبيرة. أنا الرجال، هي المرأة اللي بنص عقل بدها تعمل هيك قدامي، والله لا أخلع الرقبة تبعها. ما شاء الله شو مربى. إذا كنت تلميذا لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يجب أن تتأدب بآدابه. طبعا هذا بده شغل، الحكي سهل، الله وكيلكم سهل كتير، أما لما بتكون واقعة حقيقية شغلة مو سهلة بنوم. فألقت ما فيها فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتين: طعام بطعام وإناء بإناء. طعام بطعام، بتجيبي لها الأكلة نفسها وبتعطيها إياها، طعام بطعام. وإناء بإناء، انكسر الصحن بتجيبي لها صحن من مطبخك وبتعطيها إياه، وانتهت المشكلة. في رواية قال النبي عليه الصلاة والسلام: غارت أمكم. المرأة تغار، وهي قاعدة وحالة طبيعية عند المرأة. المرأة تغار، فإذا غارت لم تعرف أعلى الوادي من أسفله. بس بقى بدها تتدرب المرأة كمان أن تضبط نفسها وألا تؤذي زوجها. الزوج أيضا ما له ملك من الملائكة، قد يغضب، قد يخرج منه كلام معين. فأنت أيتها المرأة الصالحة، يا من تربيت في بيت الله، يا من تأدبت بآداب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، يجب أن تعيني زوجك وتكرميه، والمكان الذي يحبه أن تحبيه، وأن تبغضي ما يبغض. فإن رضا الله، هذه رسالة لأخوات النساء، في رضا الزوج. الحديث 19 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال صلى الله عليه وسلم:
أن تدخل على أخيك المسلم سرورا. وأي سرور أعظم من أن تدخل السرور على بيته فتصلح بينه وبين أهل بيته. تصوروا يا أخواننا أنه أب أتاني اليوم عنده ابن عمره 17 عاما، قال لي نحن بالبيت صرنا أحزاب. قلت له شو يعني صرنا أحزاب؟ قال لي ابن عنده 3 أولاد، ابن مع أمه، وابن معي، وابن ثالث بيدخل بيسمع من أمه بينقل لي، بيسمع مني بينقل لأمه. قلت له الله يعطيك العافية، ما شاء الله حولك وحولي. هذا واقع بيوتنا يا أخواننا. في له اسم هيك ظريف هلا طلع. نعم. فيا أخواننا هذا الشيء كتير مؤسف، أنه بالبيت الواحد أب وأم، هذا مع الأب وهذا مع الأم، وهي بتحكي على أبوها وهذا بيحكي على أمه. وين رحنا؟ أين نحن؟ نحن اليوم نحتاج إلى هذه المجالس، نحتاج إلى هذه الجلسات، صلح مع الله وصلح مع أنفسنا نحن، أنه أنت بيتك بدك تعمره بالحب. الأب الناجح من هو؟ بتعرفوا من هو الأب الناجح؟ قالوا الأب الناجح هو الأب الذي إن دخل البيت صار في البيت عرس جديد. بيفرحوا الأهل، بيفرحوا الأولاد، بتفرح الزوجة، بيفرحوا البنات. إجا الأب، الله، فرحة وسعادة وسرور وهناء. هذا أب ناجح. أما الأب الذي يفرض سيطرته بالضغط وبالإكراه، وأنه هو بيحبوه كلهم، بس شو؟ لما بيعطي، لما ما بيعطي ما بيحبوه. معناتها هذا الأب صار حصالة مال. إذا ما عاد معه مصاري شو بنعمل؟ بنقول له مع السلامة؟ أبدا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. أفضل الأعمال أن تدخل على أخيك المسلم سرورا، أو تقضي عنه دينا، أو تطعمه خبزا. يعني لو بتحسن الطعمية رغيف خبز فأنت تقوم بأحب الأعمال التي يحبها الله سبحانه وتعالى. الحديث 20 والأخير في هذه الجلسة عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الناس أحب إلى الله، وأي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. كلام رائع. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، يعني كلما توسعت دائرة نفعك فأنت عند الله محبوب، بل أنت أحب الناس إلى الله سبحانه وتعالى. وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. أتصور واحد نايم قايم في روضة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مقيم أكلا وشربا ودعاء وقياما وقعودا وذكرا شهر كامل. الأفضل والأحب عند الله أنه إذا أتاك رجل وقال لك اقضي لي حاجتي، أن تخرج معه وتقضي حاجته. هذا أحب إلى الله وأحب إلى قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن كف غضبه ستر الله عورته، ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه، ملأ الله عز وجل قلبه أمنا يوم القيامة. ومن مشى مع أخيه في حاجته حتى أثبتها له. أنت رجل لك كلمتك بين الناس، أنت رجل إذا بترفع سماعة التليفون وبتحكي كلمة مع شخص له مكانة بيقول لك حاضر، تكرم عينك. اتصور أنك إن فعلت هذا أثبت الله قدميك
على الصراط يوم تزل الأقدام. اللهم أكرمنا بهذه الأعمال يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أحب الناس إليك أنفع الناس، وأحب الناس إلى الله أنفعهم لعباد الله. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.